ما طابت ليا الكيكه ديالي، غادي نوجد معكم واحد التشكيله تاع الرغيف كيجيو زوينين. دونك هنا عندي 500 غرام ديال الطحين، 500 غرام دو فارين pour préparer des crêpes cuites au four. Donc là j'ai 500 grammes de farine, un sachet de sucre vanillé, sachet تاع الفاني غنديرو دابا، sachet تاع la levure chimique 11 غرام، خميره تاع الحلوى فيها 11 هذه اللي عندي، و قرصه ديال الملح، du sel، voilà, une cuillère à soupe de l'huile نورمال، معلقه كبيره ديال الزيت العاديه، عندي هنا غنستعمل معلقه تاع العسل تنحلو، الاولى كملات، دابا بقات لها معايا غادي نحلها، فوالا تحلات. معلقه كبيره ديال العسل، cuillère à soupe du miel و une cuillère à soupe de vinaigre blanc، معلقه ديال الخل، معلقه كبيره ديال الخل، دونك والماء باش غادي نعجن، et de l'eau de robinet normal avec lequel je vais travailler ma pâte. غادي نجمع العجينه، ما غندلكها ما والو، خاصها تكون شويه قاصحه pour que la pâte soit un petit peu dure. Et je vais laisser reposer dans un sac plastique à peu près une demi-heure voire 45 minutes, le temps que je prépare le reste. Voilà la pâte ديالي كتجي بحال هكا، ابين كنجمعها، ابين je travaille ma pâte. Voilà, et je le mets dans un sac en plastique et je laisse reposer 30 minutes voire 45 minutes, le temps que je réalise une crème pâtissière pour farcir l'intérieur de mes crêpes. دابا غادي ندوز باش نصاوب لا كريم باتيسير. هنايا في كاسرونه غادي ندير، هنايا عندي بيضه كامله وصفر بيضه، هذا un œuf entier et un jaune d'œuf pour préparer ma crème pâtissière, 2 cuillères à soupe de sucre, un sachet de sucre vanillé، جوج معالق كبار ديال سنيده وساشي تاع الفاني. هنايا غادي ندير فيها انا معلقه كبيره تاع اللوز مطحون، 30 cuillères à soupe de poudre d'amande، وغادي ندير معاها معلقه تاع الطحين ونص لتر تاع الحليب. هادشي هو الاول، غادي نزيد معلقه كبيره تاع الطحين ولا المايزينا اللي عندكم، une grande cuillère à soupe de farine. Voilà, je mélange le tout et je rajoute un demi-litre du lait et je porte le tout à ébullition. Donc غادي نخلط كلشي، غادي نزيد عليهم 6 تاع الحليب ونديرهم فوق النار. هنايا نسقط الحليب، جو راجوتي لو لي، ميلونجي لو تو، نخلط كلشي وغادي نشعل دابا عليه النار، نقصوا النار ونخلوه يتحرك باش ما يلصقش حتى كيعقد. اللي يعقد غادي نخليوه يبرد عاد باش نخدموا به العجينه. ها هي وجدت معايا تعقد بحال هكا. دابا غادي نطفي النار ونخليها تبرد مزيان باش نقدر نخدم بها. هذيك العجينه نقطعتها كويورات صغيورين كما كتشوفوا، وغطيتها هنايا
ان بلاستيك، نخليها ترتاح 10 مينوت اونكور، 10 دقائق. هنايا انا بديت في التوراق ديال العجينه، دوك الكويرات. دابا كنورقها، كنحلها بالزيت، ومن الداخل ندير لها شويه تاع الزبده بالبور على الانتيريور بحال هكا، غير واحد شويه. دابا غندير وحده وسط وحده. الاولى اللي صاوبت نديرها هنا الوسط، ونرد عليها العجينه بحال هكا. ونبقى مكمله حتى نكمل العجينه اللي عندي كامله بحال هكا. نحطها على جنب ونبدا تاني حتى نكمل كاع العجينه اللي عندي هكا. كنورقها مزيان حتى كيبدا يبان لينا سطح العمل ولا القصعه. وانا مستعمله القصعه هنايا. نرشها بشويه تاع الزيت، غير شويه، وشويه تاع الزبده، غير نوازيت دو بور كنستعمل غير شويه بحال هكا. وناخذ ثاني هذيك الاولى ونبقى مستمره هكا، ونسد نعاود نصاوبها بحال رغيفه ثاني. يعني كنصور بيد وندير بيد. دونك نتمنى تكون فكره وضحات عندكم، بلي نعاودو ندير وحده في وسط وحده شاك فوا، نصاوبوها بحال هكا ونحطوها مع خواتاتها. شفتوها هما هنايا. كنستمر، باقي لي هنا وحده 3 4 ونرجع معكم. دابا انا خرجت هذيك لا كريم باتيسير، حركتها شويه هكا بالمعلقه باش تحل. وهنايا عندي لي نوا د كاجو، هادو طحنتهم شويه في المولينكس. غادي نرش بهم لداخل تاع هادوك الرغيفات ديالي. واللي بغى يستعمل اللوز ولا كاوكاو ولا اللي موجود عندكم في الدار، ولا اللي ما بغاش يدير لا كريم باتيسير يقدر يدير لا كونفيتور ولا شوكولا، ولا حتى بلا كومبوت تاع التفاح وطريفه تاع التفاح معسلين. يا سلام، كتجي روعه. هذه فكره. ها هي سرحت هذيك الرغيفه، ودابا غادي نزيد فيها لا كريم باتيسير من الداخل بحال هكا. نسرحها عليها كامله ونرشها بلي نوا د كاجو بحال هكا. وغادي نرشها، نحاول ما نوصلش لا كريم لكاع الجناب لان غادي خصني نسدها من بعد. خلي لها العجينه بلاصه فين تسد، باسكو الا عمرتها بزاف ما غاديش تسد ليا، وانا بغيتها تسد ليا. والا ما تسدتش ليا غادي نوحل. كنضحك معكم، ضحكوا رحم الله. كورونا دايره بينا وحنا راه حنا كندوزو الوقت. حنا كالوليدات فاش تيجيو تيلقاو هاد التويشيات هادو تيعجبو بحال كذبوا عليهم باللي لقينا. لا راه فيه حوايج مفيده. هانتوما اللوز ولي نوا د كاجو بحال هكا. نجبدو كل قنت نديروه هنا بحال هكا، نسدوها مزيان. وهاد الوجه هذا هو اللي غندير من التحت في الطاوه هنا. دابا غادي نحط الكاميرا حتى نحطها بسلامتها بشويه عليها ونوريها لكم. ها هما دابا كملتهم، دهنتهم بشويه تاع الزبده من الفوق كما كتشوفوا. دابا غادي نرشهم بشويه تاع البخالين، ماشي ضروري، هذا راه عندي انا موجود. قلت علاش لا ما نزوقهمش هكا من الفوق يجيو حسن. هذا فيه مخلط البخالين والبيستاش.
نديرهم بحال هكا وغادي ندخلهم الفران على 170 تيطيبوا على خاطرهم ويتحمروا. ومن بعد غادي ندير لهم واحد الرشيشه ديال العسل من الفوق. يا سلام تيجيو ما نعاود لكمش عليهم. غادي يطيبوا غادي تشوفوهم ونتمنى انكم تجربوهم لان صراحه تيجيو زوينين تيجيو بنان بنان. نشكر فيهم من هنا العام الجاي. انا كيعجبوني انا بعدا تيعجبوني هكا. اللي بغات تعمرهم كما قلت لكم بالتفاح دير معاهم شويه القرفه. يا سلام هادو تقدروا تبدعوا فيهم اشكال وانواع. درتهم هنايا بلا كريم باتيسير باللوز وبلانات كاجو. دابا نزلت عليهم هكا غاديش نرشهم كاملين هكا حيت عندي واحد البنت مجنونه كتبدا تعزل وتنقي هادشي ما كيعجبهاش هادشي من الفوق هادشي ما تيعجبهاش ما عندهاش مانع. يعني نخلي لها واحد جوج حبيبات ليها هي ما تنقي ما تعزل ما تختار هكاك ناشفين بحال هكا. فوالا تبغى يدهنهم بالبيض يدهنهم. انا كنبغيش ندهنهم بالبيض وندخلهم هكا اي سي بون. ها هما فاش كيطيبوا شوفوا كيفاش كيتنفخوا. دابا غادي نزيد عليهم واحد شويه تاع العسل واحد الرشيشه تاع العسل هكا وغادي نردهم ثاني للفران. والله يهديك هبط. فوالا وتهبط كيستراح هي بحال هكا وغادي نردهم الفران باش يجيو معسلين مزيان. وداكشي علاش ما كثرتش السكر في الباتيسير.